طبعا أكو شيء لازم تلتفتوا إليه، أكو فرق بين زينب الصغرى وزينب الكبرى. عندنا ابنتان للإمام علي كانتا يوم عاشوراء. زينب الصغرى زوجة مسلم بن عقيل، فقدت 4 أولاد، ولدين في كربلاء وولدين في الكوفة. وزينب الكبرى بنت فاطمة الزهراء هي زوجة عبد الله ابن جعفر الطيار. زينب الكبرى أيضا فقدت ولدين من أولادها شهداء يوم كربلاء. زينب الكبرى مدفونة في الشام حسب المشهور، زينب الصغرى مدفونة في مصر حسب رأي بعض العلماء. زينب أحيانا المحدثين عبر زينب يختلط على الذهن أي زينب يراد. لاحظوا، زينب التي حضرت عند جسد الحسين وقت قتله وكانت تدافع الشمر عن قتله ليست زينب الكبرى، هي زينب الصغرى. زينب الكبرى ما خرجت من الخيمات إلا بعد مصرع الحسين عليه السلام، لأن هي المسؤولة، مسؤولة عن الخيام، مسؤولة عن حفظ الأيتام، مسؤولة عن الإمام السجاد، هي المسؤولة عن العائلة كلها. زينب الكبرى ما خرجت من الخيمة إلا بعد المصرع الشريف. زينب الصغرى هي التي جرى بينها وبين الحسين حوار ليلة 10 من المحرم، وأنتم سمعتم هذا الحوار من الخطباء، أن زينب دخلت عليه الخيمة وقالت: ليت الموت أعدمني الحياة، ليت السماء أطبقت على الأرض، ليت الجبال تدكدكت على السهل، اليوم مات جدي محمد المصطفى، اليوم مات أبي علي المرتضى. والحسين كان يهدئها يسليها ويقول: أخي زينب تعزي بعزاء الله، لو ترك القطا لغفى ونام. هذه زينب الصغرى وليست زينب الكبرى. زينب الكبرى المعلومات كلها عندها من أول الأمر، عارفة القضية من أولها إلى آخرها، وهي التي كانت تدير الوضع آنذاك من قبل مقتل الحسين وبعد مقتل الحسين عليه السلام. إذن زينب الكبرى بطلة كربلاء، حاملة التاريخ، بنت فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليهما. زينب الكبرى العقيلة هذه هي التي جسدت الوعي بقضية كربلاء، كانت عارفة أن هذه ثورة، وأن هذه حركة إصلاحية، وأن جميع ما قام به الحسين إنما هو لله تبارك وتعالى، لأنها وعت الأهداف، لأنها وعت خطورة المرحلة، لأنها وعت حركة أخيها الحسين عليه السلام. لذلك هذه العقيلة يقول عنها حميد بن مسلم: لما قتل الحسين خرجت امرأة، يعني قبلها ما خرجت امرأة من الخيمات تجر أذيال الخفر والصون حتى وصلت إلى جسد الحسين، ومدت يديها تحت الجسد ورفعته قليلا إلى السماء، ما ولولت ولا أعولت ولا بكت، وإنما أفهمت الجميع أن الحركة كانت لله. قالت: اللهم تقبل منا هذا القربان.